السلام عليكم. طباخ فاطمه محمد، ان شاء الله تكونوا بالف خير. وصفه اليوم ماكارون باي كولور بغيتو، باي نكهه بغيتو. المكونات كالاتي: 100 غرام ديال غبره اللوز، 100 غرام ديال سنيده اولا سكر حبيبات، 100 غرام سكر رطب، وغنحتاجو ل 25 غرام ديال الماء، غنحتاجو ل 75 غرام ديال بياض البيض اللي يكون بدرجه الغرفه، ونقسموه على جوج. الماكارون هذا غنديروه بمورانغ ايطاليان، ولا بغيتي المورانغ فرانسيس غتلقاو الوصفه في صندوق الوصف ان شاء الله. جربوها سهله. الا عندكم اللوز فازق شويه دفيوه الفران وطفيوه وخليوه ينشف غير شويه، ولكن اللون ديالو ما يتغيرش. دونك هذه المرحله الاولى. المرحله الثانيه من الاحسن ولا نقطه الماء تكون في البول اللي غتخدموا فيه المورانغ اولا اللي غتخدموا فيه الميلونج ديال الماكارون. ثاني حاجه ما يكونش عندكم الصهد في الكوزينه، باش داك الميديتي اللي كتكون في الكوزينه ما تاثرش على الماكارون. هادو هما النصائح والمقادير. ندوزو للطريقه. اول مرحله غادي نديرو السيرو. عندي السكر 100 غرام، عندي الماء 25 غرام. غادي نطيبوه على درجه 118 درجه. كيفاش؟ غادي ناخذ معلقه نديرها في كويس. الا تكونت لي واحد الكويره صغيره كنعرفوا السيرو ديالنا وجد، مباشره كنضيفوه على داك البياض اللي طربناه شويه ولا ابيض، باش نضيفوا السيرو خويط بالتدريج. ها هو رجعتو للعجانه. الى قبل ما يقرب يطلع غادي نضيفوا الكولور غبره اولا ليكيد من الاحسن. من الاحسن ما تضيفوش السائل لانه غادي يخسر لكم المورانغ ديالكم. وهنا كتضيفوا حسب الكثافه ديال اللون، واش غامق ولا فاتح، وتستمروا في الخفق. مورانغ ها هو وجد، باش نعرفوا بهاد بيك وازو منقار صافي. هنا من بعد ما غربت داك اللوز والسكر غادي نضيف لهم داك النص ديال بياض البيض ونخلط. من كيولي لنا على هذا الشكل هذا كنحركو مزيان واخا قاصح، راه من غنضيفو المورانغ غادي يولي رطب. دونك المورانغ غادي نضيفوه على جوج مراحل. المرحله الاولى واخا نخلطو عشوائي ما كاينش مشكل، غير باش الخليط يرجع خفيف. لكن المرحله الثانيه خاصنا نخلطو بحذر من التحت الفوق، بحال كنحكو الخليط من هكا الفوق ونحكو هكا الخليط حتى كيختفى عندنا المورانغ. كنتحصلوا على واحد لاباط ليس وكتبري، ومنين كنهزوا الخليط كيهبط لينا مطوي. من غادي نخلطو غنوريكم كيفاش. هنا شفتوا المورانغ كيفاش عندي. ضروري يكون ناجح بهذا الشكل باش نعرف راه واجد عندي المورانغ. من كنقيس البول ديالي اللي كنطرف فيه كنلقى داك السيرو برد ما كيبقاش سخون. كنستمر في الخفق حتى كنتحصل على هاد البيكوازو او منقار. غادي نخلط واخا يجي صعوبه في الاول، ولكن من بعد كيولي عادي. بمجرد اللوز ما انسجم انا حتى جهه ما متلبساش صافي نضيف لها كميه باقيه. هنا نقدروا نضيف بحذر ونخلط من تحت الفوق ونجيب الوسط من تحت الفوق ونستمر هكا.
لاباط هي وجدت عندي. غادي نختار هاد القمع اولا هاد القمع هذا. دونك انا نخدم بهذاك الصغير من الافضل باش نتحكم في الحجم ديال الحبه. الا ما كانش عندي مرسومه غادي نتحكم فيها. نجيب كاس ونجيب البوش ونخوي الخليط ديالي. هنا غادي نجيب صينيه نفرشها ونفكسيها بشويه ديال الخليط. غادي ناخذ البوش ديالي كما عمرته، من بعد غادي نطلق باش نبوشي. هنا عندكم الاختيار، ضربوا على الصينيه بحال هكا غير بشويه لانهم اصلا خداو الفورمه. ولا لقينا شي كيفاش الهواء غادي نحيدوه هكا صبانه باش يجيونا لي ماكارون ليس ومقادين بهذا الشكل هذا. هنا غنتكلم لكم على الفران. دونك انا هاد الحبيبات هادو اللي حطيت في الفران غندير لهم تجربه لاني بوشيتهم قبيله ومباشره حطيتهم في الفران بلا ما ينشفوا. سخنت الفران على 10 دقائق مده 140. من بعد خدت الحبيبات هادو درت لهم 10 دقائق على 150 درجه ودرت لهم الفرفاره. خدمت لهم الفرفاره كما كتشوفوا الحبات. هاد الحبات ها هما كيطيبوا في نفس الوقت طالعين. انا هذه اول مره غندير هاد التجربه هذه مباشره لاني مولفه كنحطهم ينشفوا نص ساعه على الاقل. دونك غنتسناهم يطيبوا. الا ما كفاتهمش 10 دقائق غادي نعاود ليهم 5 دقائق اخرى هي ربع ساعه. نتلاقاو ان شاء الله ونشوفوا النتيجه كيف دايره. هنا بما انه الحبات نجحوا لي فلهذا خليت الفران يعاود يرجع للدرجه الاولى اللي كان فيها. ما يمكن ليناش ندخلوهم هما الفران سخون بزاف. دونك انا رجعته كما كان في الاول وعاد دخلتهم طابوا درت لهم على 15 دقيقه ونشوف واش يحتاجوا اكثر. كما كتشوفوا ها هما ما شاء الله طالعين. ما خليتهمش ينشفوا لان الحبات الاولين نجحوا ليا فلهذا هادو الثانيين ما خليتهمش ينشفوا وطيبتهم بالفرفاره. دونك باقا ليا واحد الصينيه ان شاء الله غادي نرجع الفران للدرجه ديالو الاولى. غتقولوا لي واش غنخشيو الصينيات كاملين؟ لا ما يمكنش. غادي جهه غطيب وجهه ما غطيبش وغادي تحلوا لكم. دونك خليو حتى طيبوا الصينيه الاولى وترجعوا الفران كما كان في الاول بالدرجه ديالو وعاد دخلوا الصينيه الثانيه. الصينيه الثالثه اللي باقا ليا ان شاء الله غادي نطيبها بلا فرفاره ونشوفوا النتيجه في اخر الفيديو ان شاء الله. كما كانوا من بعد ما طيبتهم تقريبا 13 دقيقه هكاك خرجتهم. هادو اللي طيبتهم بالفرفاره. الاخرين اللي كيطيبوا عادي باقيين كيطيبوا. كنخليهم يبردوا تماما ما كنهزوهمش باش نعرفوهم طابوا. من كنقيسوا الوجه ديالهم كيكون قاصح يعني ما كيتزعزعش. كنخليهم يبردوا مزيان ومن بعد كنبقى نحيدهم بكل سهوله. ها هما الشكل ديالهم كيجي ناشف من هنا معلك من الداخل وناشف من الوجه وها هو ليس وبريوم. غتقولوا لي صايبتيهم باللوز العادي كما شفتوا لوز حبيبات. من الاحسن تاخذوا اللوز الرومي كيكون ناشف وما حارش في نفس الوقت. المهم واللي عندها البودر طبعا راه كدير البودر.
بعد ما خرجتهم كما قلت لكم راه كيبردوا وكتعمروهم حسب الرغبه. انا عندي ديجا كريمه زبده واجده، شات ليا واحد الكاطو وبغيت نعمر بها. نتوما بغيتو ديروا غاناش، بغيتو ديروا شوكولات، كونفيتور عاقد، كيبقى الاختيار ديالكم واللون اللي بغيتو نتوما. الحبه كتجي على هذا الشكل هذا، كنخليوها دائما حتى كتبرد، ها هي، ونعمروها. نصيحه اخيره، في حاله ما طيبتو بالفرفاره ما كتخليهمش ينشفوا. في حاله ما عندكمش الفرفاره طيبتوهم عادي كتخليهم على الاقل كينشفوا. ملي كتقيسوهم كتلقاوهم ناشفين، ديك الساعه كتسخنوا الفران ديالكم وتدخلوهم يطيبوا. نتمنى هاد الغوسيت هادي تجيكم سهله وكاع التفاصيل تاخذوا بعين الاعتبار. صافي نبدا نعمر. كما كتشوفوا هنا انا درتهم كبار ودرتهم متوسطين ودرتهم صغارين. نتوما كتحكموا في الحجم اللي بغيتو والكميه ديال العماره اللي بغيتو. حاجه وحده، هادو تقريبا كياخذوا ما بين 15 حتى 18 دقيقه، هادو كياخذوا ما بين 13 حتى 14 دقيقه، وهادو كياخذوا من 10 حتى 12 دقيقه في الفرن ديال كهرباء. طبعا طريقه الاحتفاظ ديالهم كنعمروهم ونحطوهم في الثلاجه في واحد الطاسه باش كيبقاو معلكين ورطبين. الا كانوا على برا محطوطين فكيبقاو قاصحين حتى كينشفوا تيوليو بحال الخبز كارم. ومن الاحسن ديروا الكميه اللي تستهلكوها في 3 ايام، من الاحسن. لما كانوا هما وجدوا، نتمنى ينالوا اعجابكم والنصائح تاخذوا بعين الاعتبار ديالها. ما تنساوش تشتركوا في القناه باش توصلوا بجديد. الى عجبكم الفيديو ان شاء الله ما تنساوش لايك، اي اقتراح مرحبا. الى اللقاء.